عاجل: هل ينتقل محمد صلاح إلى أتلتيكو مدريد؟ في مفاجأة قد تهز سوق الانتقالات، كشفت تقارير صحفية أن نادي أتلتيكو مدريد يدرس بجدية إمكانية التعاقد مع النجم المصري محمد صلاح، وأن النادي بدأ بالفعل محادثات أولية لمعرفة مطالبه المالية. وبحسب التقارير يسعى أتلتيكو لاستغلال وضعية صلاح الحالية كلاعب حر من أجل ضمه دون دفع أي مبلغ لشراء عقده، لكن العقبة الأكبر تبقى راتبه السنوي المرتفع، والذي قد يجعل المفاوضات معقدة. وتشير المعلومات إلى أن النادي الإسباني يخطط لتقديم عقد لمدة موسمين، مع خيار التمديد لموسم ثالث بناء على أداء اللاعب. كما يعتمد أتلتيكو على ورقة مهمة لإقناع صلاح، وهي ضمان المشاركة في دوري أبطال أوروبا، وهو عامل قد يؤثر في قراره النهائي. ويبقى السؤال: هل نشاهد محمد صلاح بقميص أتلتيكو مدريد الموسم المقبل؟ أم أن أندية أخرى ستدخل بقوة في سباق التعاقد معه؟ شاركنا رأيك في التعليقات. هل تعتقد أن أتلتيكو مدريد هو الخيار المناسب لمحمد صلاح، أم تفضل رؤيته في ناد آخر؟ ولا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد عن آخر أخبار الانتقالات.